أمرتي من جمع قرتي وتكما عروللا أدقويتي سيون دنقل مريم يهوت نخخلا مسايكوني بقني كمتي بقران ايو زهرا ما يتسألوتكي نبيتي يوحاس قدفيو سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيشانا دي بيتسا ببزر لهمو سلامكم بزحت الرف بيبالنا انكو عدما نوشانا دي بسلام مزاهم نيلو معانتي فيديو نازخو ونكعني كان تلومج علتا وشرفي بزالهم عداقا ويكعا بحاوالا يلوين بنايقلي بانكتات كندين هو نزل حبيرنا كرينا سكعبيري فزامن خدكتاتلو بأخورتي عدم نشان لي حدش زهونكم سبسكرايب نبرا زهونكم كعا لايك شير ناقوركم نختبرتاتعني بتحتنا يلابو لايك شير نتقور لي كابلبي إنا مسكنكويا لما عنتي تقرع 10 شومونتا ويكعا جانواري 20 شدشتان زرزر هاقرات كمني أمريكا دولار إيرو سويس فرانك أستراليا دولار تشاينا يوهان باوند ستيرلينغ سويس فرانك جوردان بحرين تركي إسرائيل شكل كويت يونايتد عرب أمري درهم سعود عرب ريال وزت زبالينا هالرئي سناي زانيحيت سناي مكتتال بمجمرة أنريو ناي أمريكا دولار إيكو ناي أمريكا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 151 قرشن ندوي سوسان كلتن سنتيمن كشرف كالو 100 دولار 15 شحن حاجة 100 سوسان كلتن قرشن إنا تشرفة وعيللو مالتيو دولار بناي وقاقن بانكي 153 قرشن ندوي 00 سنتيمن كشرف كالو 100 دولار 15 شحن 300 كجزء وعيللو دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 189 قرشن ندوي 96 سنتيمن كشرف كالو 100 دولار 18 شحن 996 قرشن كشرف وعيللو مالتيو بمقصال انريو يورو يكون يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي 176 قرشن ندوي 56 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو 17 شحن 656 قرشن كشرف وعيللو مالتيو يورو بناي وقاقن بانكي 180 قرش ندوي 3 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو 18 شحن 3 قرشن يمزلو مالتيو يورو بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولا كل 125 قرش ندوي 26 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو 20 كل شحن 526 قرشن يمزلو مالتيو دق عبيت وي معري بمقصال نريو ناي سويسرلاند فرانكي كون ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 184 قرشن ندوي 95 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي سويس فرانك 18 شحن 495 قرشن إنا تشرفه وعيللو ناي سويس فرانك بناي داشن بانكي 195 قرشن ندوي 0.6 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي سويس فرانك 19 شحن 506 قرشن إنا تشرفه وعيللو ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولا كل 244 قرشن ندوي 3 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي سويسرلاند فرانك 24 شحن 460 يمزلو مالتيو قزيلنا نريو ناي كندا دولار ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 107 قرشن ندوي 51 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 751 قرشن يمزلو كندا دولار بناي جلوبال بانكي 110 قرشن ندوي 62 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 62 قرشن كشرف وعيللو كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولا 138 قرشن ندوي 8 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي كندا دولار 13 شحن 880 إنا تشرفه وعيللو مالتيو قصيلنا نريو ناي أستراليا دولار يكون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 98 قرشن ندوي 7 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي أستراليا دولار 9870
كجزء وعيلة إثيوبيا نقد بانكي بوجاجن بانكي 102 قرش نتبي 95 سنتيمن كشرف كلو 200 أستراليا دولار 10,295 قرش يمثله أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 231 قرش نتبي 22 سنتيمن كشرف كلو 200 أستراليا دولار 10,132 قرش كجزء وعلى ملو بلاك ماركت ويكعا إثيوبيا بلاك ماركت مالتيو قتلنا نريو ناي تشاينا يوهان يتخون ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 21 قرش نتبي 0.6 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 3,106 يمثله ناي تشاينا يوهان بناي وجاجن بانكي 24 قرش نتبي 3 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 100 ناي تشاينا يوهان 3,430 كجزء وعلى تشاينا يوهان بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 27 قرش نتبي 28 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 3,728 قرش يمثله مالتيو قتلنا نريو ناي إنجليز باوند سترلينج يتخون ناي إنجليز باوند سترلينج بناي إثيوبيا نقد بانكي 304 قرش نتبي 0.6 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج 10,406 قرش كشرف وعلى لو مالتيو باوند بناي جلوبال بانكي 310 قرش نتبي 0.0 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج 21 شح بتشا يمثله مالتيو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 359 قرش نتبي 5 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج 25 شح 950 يمثله مالتيو اسكاب حزي كان ريو زنحنا ناي أوروبا هاجراتي مثل نيرو قتلنا نريو خعني ناي عرب هاجراتي كخون قدمنا ناي عرب هاجر مسكرنا لايك زيغوركم لايك شير زيغوركم شير سبسكرايب ناغوركم أبرتاتعني مالتيو كاب ناي عرب هاجر أقدمنا نريو اتابع عالمنا أقدامي درجة تساريعات تركب بخبر التشرف ناي كويت ديناري كخون ناي كويت دينار بناي إثيوبيا نقد بانكي 484 قرش نتبي 61 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 481 قرش كشرف وعلى لو مالتيو ناي كويت دينار بناي جلوبال بانكي 419 قرش نتبي 45 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 419 945 قرش يمثله مالتيو ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 621 نتبي 0.9 سنتيم كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 62,109 يمثله بمقصال نريو ناي يونايتد عرب أمريت ويكعا ناي دبي درهم ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 41 قرش نتبي 22 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب أمريت درهم 41 شحن 22 قرش كشرف وعلى لو ناي دبي درهم بناي أواش بانكي 44 قرش نتبي 10 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب أمريت درهم 44 شحن 10 قرش كجزاء ويكعا كشرف وعلى له يونايتد عرب أمريت درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 51 قرش نتبي 7 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب أمريت درهم 51 شحن 7 قرش يمثله مالتيو قتلنا نريو ناي سعودي عرب ريالي كخون ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرش نتبي 41 سنتيمن كشرف كلو شحناي سعودي عرب ريال 4 شحن 41 قرش يمثله ناي سعودي عرب ريال بناي أواش بانكي 43 قرش نتبي 4 سنتيمن كشرف كلو شحناي سعودي عرب ريال 43 شحن 4 قرش يمثله ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 5 قرش نتبي 6 سنتيمن كشرف كلو شحناي سعودي عرب ريال 5 شحن 6 قرش
ይመጸሎ ማለት እዩ ብምቕጻል እንሪኦ ናይ ኡማ እንግዲህ ክብራት ሕዋተይ ስዑድ ዓረብ ትርከቡ እስኪ ብክንደይ ትሕውልዎ ኣለኹም ብትኽክል ከይወሰኩም ከይቀነስኩም ክንደዚ ብክንደዚ ኣብዚ ቦታ ንሕውሎ ኣለና እናበልኩም ንስንስኻትኩም ሓበሬታ ተወሃቡ ማለት እዩ ቀፂልና ንሪኦ ናይ ኦማን ሪያል ክኸውን ናይ ኦማን ሪያል ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 494 ቅርሺ ነጥቢ 56 ሳንቲምን ክስረፍ ከሎ 100 ናይ ኦማን ሪያል 49456 ቅርሽን ይመጸሎም ማለት እዩ ቀፂልና ንሪኦ ናይ ጆርዳን ዲናር ይኸውን ናይ ጆርዳን ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 267 ቅርሺ ነጥቢ 98 ሳንቲምን ክስረፍ ከሎ 100 ናይ ጆርዳን ዲናር 26798 ቅርሽን እናተገዘ ወይ ከዓ ክስረፍ ውዒሉ ኣሎ ብምቕጻል ንሪኦ ናይ ባህሬን ዲናር ይኸውን ናይ ባህሬን ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 508 ቅርሺ ነጥቢ 42 ሳንቲምን ክስረፍ ከሎ 100 ናይ ባህሬን ዲናር 50840 ቅርሽን ይመጸሎ ማለት እዩ ናይ ሎማዓንቲ ዕለታዊ ሸርፊ ጥሪ 18 ወይ ከዓ ጃንዋሪ 26 ከምዚ መስል ነይሩ እንግዲህ ስኻትኩም ከ እንታይ ርኢቶኒኩም ብከምዚ ዲኹም ትሕውልዎ ኣለኹም ንዝብል ሓሳብ ርኢቶኹም ኣብ ኮሜንት ጻሓፉለይ ማለት እዩ እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢ እናመስግንኩም ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ምግባር ከይትረስዑ ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ ብጣዕሚ ዝፈትወኩምን ዘኽብረኩምን أمرتي من جمع قالت هيوتي كما أرولا هاد قويتاي سيون دنقل مريم هيوت نخخلا مسايكوني بقني كم تبكران ايو زهرا ما يتسألوت كي نبيتي يوحس قد فيو